بسم الله الرحمن الرحيم. رجعنا لكم أعزائي المشاهدين في فيديو جديد، ويا رب يتمنى لكم موفقية والنجاح. اليوم راح نتحدث عن بعض القطع الإلكترونية الموجودة بالكارتات، وراح نعرف أهميتها وطريقة فحصها. حتى قبل الشروع بعملية صيانة الكارتات لازم يكون عندنا معلومات كافية عن جميع القطع الإلكترونية والعناصر الإلكترونية الموجودة بهاي الكارتات، وشنو عملها وشنو أهميتها وكيفية القياس. راح نبدأ إن شاء الله بشرحنا بطريقة سريعة حتى لا نضيع عليكم الوقت. وقبل لا نبدأ الشرح، إذا عجبكم الفيديو نتمنى أن تدعمونا بالاشتراك أو الإعجاب حتى نستمر وياكم، وتشجعونا على فيديوهات أكثر. نبدأ على بركة الله. القطعة الإلكترونية المهمة اللي دائما راح نلاقيها خاصة بصيانة كارتات الغسالات هي الريلي دائما يكون شكله هذه القطعة السوداء هذه إذا تشوفونها، هذول القطع. هذا بالنسبة لهذا الكارت الغسالة بيكو. هذول القطع الإلكترونية هنا، هذا واحد وهذا اثنين وهذا ثلاثة. هذول ثلاث ريليات. هذا الريلي أول واحد تشوفونه هنا قريب على الباور، هذا مسؤول عن الباور أو بداية التشغيل يعني الدوران. عندك هذول الريليين البقية، واحد مسؤول عن دوران الغسالة يعني على الجهة اليمين والشمال، والريلي الثالث هو مسؤول عن تشغيل السخان، يعني السخان الحراري الموجود بالغسالة. فهذا الريلي شلون يعمل وشنو يعني طريقة القياس مالته. احنا راسمين هنا رسم مخطط بسيط له، هو عبارة عن 5 أرجل، هذه 1 2 3 4 5 بهالشكل. يعني من لما تجي على الكارت مالته هنا على نهايته راح تلاقي هذا الريلي عبارة عن 5 أرجل. راح نوضح لكم إياه هنا. مثلا عندك هذا الريلي الأول، هذول الأرجل مالته هنا، هاي واحدة وهاي اثنين، هذولي، هاي القطعة الثالثة بالوسط تصير، وهذول قطعتين بالنهاية، واحدة منا واحدة منا، هاي وهذا، هذول العفو هذول 1 2 هذه 3 وهذه 4 و5، نفس هذا المخطط. هذولي ال5 أرجل شنو يعنون؟ هذول 3 بالبداية هنا إذا تنتبهوا لهم، هذول شنو يعنون؟ عندك هذول الأول 3 أرجل، هذول رجلين خاصة بالملف المسؤول عن تشغيل الريلي، وهذول الثلاثة واحد منهم اثنين منهم يكونون بحالة توصيل يعني تلامس، والثانية تكون نورمالي اوبن، حتى لما هاي النورمالي كلوز لما تجي كهرباء هنا يتحول هاي العتلة من هنا تتحول هنا، وهذه راح تروح إلى أمر تشغيل يعني. بالنسبة للملف مالته شنو؟ هذا الملف شنو وظيفته؟ الملف هذا مثلا بهالشريكة هاي، هذا لما تجي هنا كهرباء 12 فولت أغلب الأحيان، وبعض الريليات تشتغل على 24 فولت، راح بطريقة كهرومغناطيسية راح يحول لنا هذا العتلة من هذه الجهة، راح يحول لنا إياها هنا، وبالتالي راح ينقل نواقل تيار الكهرباء من هاي الجهة راح يحولها هنا. هذه الجهة راح تكون مسؤولة عن تشغيل رئيسي، أو عن تكون مسؤولة عن دوران، أو تكون مسؤولة عن تشغيل سخان. فلما تتحول الكهرباء منها راح يفتح عندك الريلي، راح توصل إلى القطعة المطلوب تشغيلها، وبالتالي راح تشتغل عندنا هاي القطعة ما بيها أي مشكلة. هذا بالنسبة للريلي يعني، هذا بالنسبة لأهميته، وهذولي وضحنا لكم الأطراف مالته شنو. بجميع الكارتات هو يجيك نفس الشكل هذا، يعني منها 3 أطراف راح تلاقي، وبنهاية الريلي راح تلاقي طرفين. اللي بالجهة الثلاثة شلون تعرف أياهم جهة يعني الملف هنا لو هنا؟ دائما الملف يكون بالجهة اللي بيها 3 أرجل، 1 2 3 4 5، دائما الملف يكون بالجهة اللي بيها 3 أرجل. حتى يعني لما نريد نشوف هذا الريلي سليم ولا راح نجي نقرأ الملف هذا، نقيس الملف نشوف إذا بيه قطع ما راح ينطينا قراءة على فولتميتر. وكذلك الخطوة الثانية
اللي نجريها أثناء قياس هذا الريلي. راح نقيس من هاي الجهة لهاي الجهة، راح نلاقي توصيل لازم، يعني بين هذا وهذا وهذا لازم نلاقي واحدة نورمالي كلوز يعني مغلق، نورمالي كلوز، وواحدة راح نلقاها نورمالي اوبن يعني نقطة مفتوحة نقطة مغلقة. هاي بالنسبة لطريقة القياس بالنسبة لهاي الأنواع من الريليات، وتختلف طبعا يعني من حيث تحملها الأمبير. مثلا أجهزة حماية، عندك أجهزة حماية الثلاجة أو أجهزة تشنج اوفر أيضا تتحمل يعني تستخدم بها أمبيرات ريليات، لكن بأمبيرات مختلفة، تتحمل أمبيرات عالية تختلف عن هذه الموجودة هنا بكارتات الغسالات. فإحنا هسه راح نجري طريقة قياس هذول الريليات حتى نتأكد منهم سليمين لو لا، حتى توضح عندكم الفكرة أكثر. راح نقيس مثل ما شرحنا. هذا بالنسبة ذولي قلنا الخمس أطراف، 1 2 3 4 5 اللي بيها جهة 3 أطراف، هذول الجهتين هم عبارة عن ملف، وهذه وهاي النقطة وهذه النقطة، واحدة منهن راح تكون نورمالي اوبن والثانية تكون نورمالي كلوز. لما نلقاهم اثنينهم نورمالي اوبن معناه هذا الريلي عاطل، لما نلقاهم اثنينهم نورمالي كلوز أيضا هذا الريلي بيعطل. فنتأكد من هاي يعني النقطة، ونتأكد من سلامة الملف. هذا بالنسبة لفحص الريلي. دائما شنو السبب يخلينا نجي مباشرة نفحص هذول الريليات حتى لا يضيع عندك الوقت؟ يعني لما تفتح كارت غسالة بها خطأ أو يعني بها عطل عفو حتى لا يضيع عندك الوقت وتجي تفحص هذول التسحير، ياهم هذول القطع هنا هواية وهنا عندك قطع كثيرة وهنا عندك مكثفات ومقاومات. انت تجي تقيس عفوا تقيس القطعة الإلكترونية حسب العطل المتوقع في الغسالة. يعني لما عندك غسالة مثلا ما تسخن تجي مباشرة تقيس الأجزاء المسؤولة عن التسخين. لما عندك غسالة يعني ما تدور مثلا على جهة اليمين أو على جهة الشمال، تجي تقيس الأجزاء المسؤولة عن الدوران، وراح تجي مباشرة تقيس هذول حتى لا يضيع عليك الوقت بالنسبة للفحص بقية الأجزاء. ونقطة نأكد عليها دائما عند تبديل أي قطعة إلكترونية لازم تتأكد من سلامة هذول نواقل التيار الكهربائي أو مسارات التيار الكهربائي. فلما تبدل هنا ريلي أو مقاومة دائما يفحص هذول، لأن هذول مرات يصير بهم قطع. وبالنسبة للجهاز احنا وضحنا بفيديو سابق جهاز لفحص التوصيلية أو ما يسمى بفحص يعني التلف في الدوائر الإلكترونية. فنبدأ بفحص الريلي، نبدأ وياكم بفحص الريلي إن شاء الله. فنبدأ بقياس الريلي. طبعا احنا متوفر عندنا أكثر من أفوميتر، بس هذه يعطينا يعني درجة قراءة جيدة جدا. هذا حساس شوي. بالنسبة للخمس أطراف اللي احنا وضحناهم هنا، هذول الخمس أطراف اللي وضحناهم بالمخطط هم عبارة عن هنا عندك هذا مالت هذا الريلي الأول، هذه 1 2 هاي 3 4 وهذه النقطة بالوسط هي الخامسة. فأول شغلة نجي نفحصها، نفحص هذا الملف نشوفه شغال لو لا، يعني ملف الريلي نفسه. الفحص مالته شلون يكون؟ تختار طبعا على وضع الجرس هنا على وضع الجرس، وهنا المجسات مالتك، هذا الأسود يكون على الكم والأحمر هذا يكون على المقاومة، هذول تعرفون مالك علاقة بيهم. هنا عندك هذا زر الجرس، راح نتأكد من انه جهازنا شغال لو لا. هيجي راح يعطينا صوت هواء. فنبدي نفحص الملف. هنا المجس هنا ومجس هنا، قلنا هذول الثلاث هذول اثنين ملف، فباوع ينطيك قراءة معناه هذا الملف سليم ما بي أي مشكلة. نجي الثانية، المرحلة الثانية بنفحص بين هاي النقطة وهاي لازم واحدة تكون نورمالي اوبن وواحدة تكون نورمالي كلوز. نخلي هنا المجس يعني لا على التعيين، حتى لو تخالفهم ما عندك مشكلة هنا. وتشوف هذا بحالة توصيل، إذا تسمعون يعني صوت الجرس، وأيضا هذا المصباح يشتغل عندنا، فهذا موصل. هاي نورمال كلوز، هاي النقطة الثانية ما بها أي مشكلة. نجي النقطة الثالثة نفحص، هاي لازم هاي تكون نورمالي اوبن،
هواء بين هذا وهذا ماكو أي توصيل، فمعناه الريلي مالتنا هسه هو منطفي موصل بين هاي النقطة وهاي النقطة. لما راح تجي كهرباء على الملف هذا، هاي الملف 12 فولت، راح يحاول لنا هاي الجهة تتحول من هنا لهنا فيروح إلى المسار المطلوب. هاي بالنسبة لفحص الريلي. هسه هذا تأكدنا منه إنه هذا الريلي سليم ما بيه أي مشكلة. نقطة ثانية ممكن تفحص بيه هذا الملف الريلي العفو. الريلي هنا دائما تجي تقرأ اكو بيه يجي 12 فولت او اكو 24 فولت. فاذا كان 12 فولت تجيب اي محولة متوفرة عندك 12 فولت، راح تخلي الطرف منها هنا وطرفه هنا، راح تسمع صوت شكة بالريلي هذا، يعني هيك ينطيك صوت شك مثلا هيك. هذا معناه انه تحول هذا المجس تحول من هاي الجهة لهذه الجهة، يعطيك صوت. هاي الطريقة ممكن تتأكد بها انه هذا الريلي شغال ما بيه اي مشكلة. هاي بالنسبة لفحص الريليات.